الاعزاء، هاي الطلبات اللي عندنا، هذا الشغل مالتنا، هذا الفافون الاثنين من ملم، متوفر عندنا كل انواع القياسات مال الشلالات. طبعا ما حد يصور لك من داخل الورشة، ولا حد يصور لك من داخل العمل، ولا حد يراويك شلون طريقه العمل. هذا الفافون مالتنا، لاحظ هذا بده ينباع بالسوق، احنا هذا مالتنا. لاحظ هذا الفافون مالتنا، فافون غذائي 2 ملم. بالنسبة لاهل البصرة انا اشكركم، لانه لحد الان اكثر مسطرة قاومت عندكم هي هاي الالمنيوم. واللي يسالني شنو الفرق بين الالمنيوم والفافون، فهو ترى نفس التسمية استاذ العزيز، الالمنيوم والفافون. هاي 40، 50، 30، 20، كل القياسات موجودة. لاحظ هذا ال thickness مال الصاموله، ما حد ينطيك thickness صاموله هالقد، ولا احد يلحم لك هيك لحيم. يدللون زباين ماريو للشلالات.